سيداتي أنساتي سادتي متابعي قناة الشيف عبير منسي أو الأشخاص اللي عم يشوفوا هالقناة لأول مرة، هيك كانوا عم يدوروا على الإنترنت وطلع لهم هالفيديو من فيديوهات قناة الشيف عبير. رح تقدم لكم الشيف بهالفيديو أقراص بروكلي بالبيض والجبنة، وجبة مكوناتها قليلة وطريقة تحضيرها سهلة وسريعة. وقبل ما نبلش خلينا نذكر الأشخاص اللي لسه ما اشتركوا بهالقناة إنهم يشتركوا بهالقناة ويفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم إشعار كل ما نزل فيديو جديد. وشكراً. هلأ إذا فكرتوا إنه هي الأكلة هي عجة فمزبوط، أنا هيك فكرت أول شي لما شفتها، بس لا، هي مو عجة. العجة بتشبهها لهي الأكلة. انتوا عرفتوا شو هي العجة اللي عم يحكي عنها صح؟ طيب إذا عرفتوها اكتبوا لنا بالتعليقات شو الفرق بينها وبين هالأكلة يلي رح تحضرها الشيف عبير. بالبداية بنجيب حبة بروكلي مثل هي، يعني خلينا نقول متوسطة الحجم، بنغسلها بالمي وبنقطعها قطع صغيرة مثل مو شايفين، وكل ما صغرتوا حجم القطع كل ما بيكون أحسن. هلأ رح تعرفوا ليش. بعدين بنحط قطع هالبروكلي بوعاء على النار مع مي وبنسلقهم، وبنمسك شريط الأضوية لا شو دخل؟ ما لا علاقة هي لا. المهم، وبعد ما ينسلقوا قطع البروكلي بنحطهم على لوح التقطيع وبننزل فيهم فرم ناعم على قد ما بنقدر. مزبوط، مشان هيك قلنا انه يفضل انه تكون القطع صغيرة لحتى يعني ما يعذبونا بالفرم. المهم، لما نخلص فرم هالبروكلي بنحطهم بوعاء فاضي وبنفقس فوقهم بيضتين وبنرش عليهم شوية ملح وشوية فلفل، يعني حسب الأذواق. بعدين بنضيف نص كوب جبنة بارميزان مبروشة وبنحرك هالمكونات مع بعضهم منيح. ومن ثم عزيزاتي وأعزائي المشاهدين بنضيف ملعقتين طحين اللوز، لحظة يعصب، أو طحين جوز الهند حسب المتوفر عندكم، وبنحرك هالمكونات منيح ليصيروا مثل العجينة هيك. يعني هي شكلهم مع الملعقة، أيوة، وهي شكلهم بدون ملعقة، أيوة تمام. بعدين على مقلاية على النار بنحط ملعقتين زيت زيتون، ولما يحمى الزيت شوي بنبلش نحط من عجينة البروكلي والجبنة والبيض اللي عملناها وبنشكلها على شكل أقراص دوائر، وبنستنى على هالأقراص اللي عملناهن يعني شي دقيقتين أو 3 دقايق ليستوي الوجه الأول، وبعدين بنقلبهم على الوجه الثاني وبنستنى كمان عليهم شي دقيقتين 3 ليستووا ويتحمروا. وبس، خلصنا، جاهزة على الأكل. ما قلنا لكم وجبة سهلة وسريعة، لا ومغذية كمان. شوفوا هي القيمة الغذائية لهالوجبة. هلأ لتكونوا بالصورة، زبدية هالخضرة هي اللي محطوطة على جنب، يعني هي مو ديكور، لا منيحة، يعني خرج الواحد ياكلها مع هيك أكلة. بتعرفوا الخضرة يعني كيف ما كان ظريفة ومفيدة للجسم، وصحتين وهنا. إذا عجبكم هالفيديو لا تنسوا تعملوا له لايك إذا بتريدوا، وشاركوه إذا بدكم كمان مع أحبابكم وأصحابكم وقرايبينكم، وانطرونا بالفيديوهات الجاية. وشكرا للمتابعة والسلام.